لقطة واحدة أثارت بركانا من الغضب في الشارع الرياضي الجزائري. فلاديمير بيتكوفيتش يعانق السويسريين بحرارة ويتجاهل محاربي الصحراء، فهل فعلها الكوتش عمدا أم أن وراء الأكمة ما وراءها؟ مواقع التواصل الاجتماعي اشتعلت بعد انتشار لقطات تظهر مدرب الخضر وهو يتبادل التحايا والابتسامات العارضة مع الجانب السويسري، في وقت يرى فيه الكثير من المتابعين أن تعامله مع بعض نجوم المنتخب الجزائري يفتقد لهذا الدفء. الجماهير بدأت تتساءل: هل ما زال قلب بيتكوفيتش معلقا ببلده التدريبي السابق سويسرا؟ وأين هي الجرينتا والروح التي نريد رؤيتها مع محاربي الصحراء؟ ولكن لنكن منصفين وننظر إلى الجانب الآخر من الصورة. بيتكوفيتش قضى سنوات طويلة وصنع مجدا كرويا في سويسرا، ومن الطبيعي جدا أن تجمع روابط قوية وصداقات متينة مع لاعبيها ومسؤوليها. المحللون يؤكدون أن محاولة تصوير هذا الأمر على أنه تجاهل أو تقليل من شأن اللاعبين الجزائريين هي قراءة خاطئة. فالعلاقة داخل بيت الخضر تبنى في غرف الملابس وليس أمام عدسات الكاميرات في لحظات عابرة. بين من يراها لقطة عفوية ودبلوماسية ومن يراها مؤشرا على فجوة في التواصل، يبقى الميدان هو الحكم الوحيد. وأنتم، ما هو رأيكم؟ هل تعمد بيتكوفيتش هذا التصرف أم أنها ضجة من فراغ؟ شاركونا تعليقاتكم، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد عن محاربي الصحراء.